السلام عليكم. يا فمايش تما مش تجا مليح ثاني كلشي مليح. تمنى ان شاء الله تيني مره مليح. تحرمين. صحاب اوروبا تمني غاديين مره مليح. صحاب صحاب النظاره تمني غاسنا دايرين مره مليح. المهم قوم شارككم نهار ان شاء الله يجينا فيديو ذا مزيان تريشنا ضوضا. المهم جيز الطبيعه الصباح والله الا تصبحان تضوضا قوم ثاني الشركه زكوا جينا انت يخدم مسكين يعني اين نتراكتو عواي بالدقاع مسكين والله يصدع يدي يصدع واش تجي فينو تلقى صغمر مي غيفد يوقاد يفد والله العظيم كتاع شي ماني بدا ياك 4 الصباح والله العظيم جي 4 الصباح انت يخدم ما تسند والله الا عيت قوينه تجي تجيف باش ما عليش خدم الشهر نسنه عاون ربي قوم وين ساعه قوم وين ثني اقوى عني اني دي مضرين تمضرين هني احمى ربي واخا واجيون بدي مسرمين. المهم سي ربي يسن من ديني جارات سي ربي العالمين اثني احمى ربي واخا واجيون بودي مسرمن لنا غي تسمى ديانا نسن سوينه نسن. خصني فرج سي ربي ذي هذه ذي الاخر ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله هو يجينا مسلم خاص يفرج ربي ويجينا دارو ميت يعاون ربي. المهم شين وانت كل حد وانت كار حد وانت ما وانت من غيرك حد ونجبد حد كوري جنس المشاكل الناس كوري جنس سوينات الناس. المهم كوري جنس مين شوف سي ربي العالمين. واتمنى ان شاء الله دوم يعجب الفيديو يا هاكاهم لقاتو غاني غاهم وين هاد الجيرانين والسانيتا السانيتا نشغاري ركازي ركازي نربيت نيضس هي خزاره مو ركازي كوزينه نشوا خزا وتفخش السانيتا غاري ثواثه مو يجي نهار نغنين دوم دقا ان شاء الله عاود فيديو خوم شان نغنين هاكاهم هاد الجيرانينو السانيتا هاكاهم هاد الجيران مار السانيتا يروح رديها هاك. تمني ان شاء الله تري تبان تمني غوات زعزعه زعما قا تصوغ مليحه قاعد رخت صواره مره ثاني تغيرت في الغاريه داينينا كتصوغ وتصوغ واش مينو مليح اما نغنينا نعاود غصوغ مليح سمح ما يما راه اخدي شان حاجه. المهم رخو هاد غير تقديم استعرفت باش حتى يني سوار مساكين عرفت وفهمن بغيت مازيغ فهموني شان حاجات باش تخيق نشاخف هذين السور مازيغ النموها والسور واستعرف. المهم نقدم شي نتقدم استعرف تعاود. السلام عليكم البنات كي دايرين الحبيبات الغزالات الزوينات كي راكم دايرين لاباس عليكم. نتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله وفي احسن احوال ان شاء الله. المسلمين كاملين خواتاتنا فين ما كنتو خارج المغرب وداخل المغرب نتمنىكم تكونوا مزيان ان شاء الله. واللي دخل هذا الفيديو هذا وشافو يدير لي لايك فضلا وليس امرا. حسبوني اختكم حسبوني عائلتكم حسبوني منكم تا انا وحده منكم ونتمنى داكشي ان شاء الله يعجبكم وانا ساريتكم. هذه البنات اسمحوا لي انا نقول لكم كما قلتها بالريفيه نقولها بالعربيه. هذه البنات الشركه ديال لاجور كتصاوب الياجور حنا نقولوا لاجور نقولوا لاجور بحال لاجور بحال الياجور بحال. المهم الريافه يقولوا لاجور والعربيين يقولوا الياجور. المهم هذه الشركه ديال الياجور ها هي. وهادو الجيران ديالي من هنا وعندهم هما في كيخرجوا عندهم هما البيبان كيخرجوا من هنايا للطبيعه. ها نتوما شوفوا شحال زوينه كتبان واعره. ها نتوما كيخرجوا من هنايا كيمشيو لديك الربيع. شوفوا كيمشيو لديك الربيع لديك الطبيعه تما كينيا. انا ما عنديش منين غادي نخرج من هنايا لحقاش مول الدار استغل هذاك باش هو ما خلاهش عريان داروا كراج باش كيدير فيه الطوموبيلات الناس اللي كيسكنوا عنده هنا في البلوكي في البيسو المهم كل واحد في ساكن هنا في البيسوات ديالهم كيديروا الطوموبيلات ديالهم هنايا لتحت في هذا الكراج هذا. انا ما عنديش كيف ما الجيران هانتوما هذا مسدود ماشي بحال الجيران ها هما عندهم محلولين. ممكن هذوك الديور ديالهم حتى هما مخلينهم كل واحد وكيفاش بغى الدار ديالو كل واحد كيفاش بغى يصاوب الدار ديالو وهذاك شغلهم. والمهم انا كنوري لكم البنات الحبيبات هانتوما شوفوا على شميشه واعره. شوفوا شحال زوينه واعره.
هانتوما شفتوا؟ هانتوما البنات، هداك السور راه هو اللي كيبان لكم. انا نقربوا شويه. هاد السور هذا اللي كيبان بحال ما هكا، هادوك راه القبور مساكين ديال النصارى. الله يرحمهم ويوسع عليهم، الله يغفر ليهم، الله يسمح ليهم. نتمنى حنا ندعيو مع اي واحد، يكون مسلم ولا ما يكونش مسلم، ولا يكون يهودي ولا يكون كيف ما بغى يكون النوع ديالو. حتى حنا مازال غيجي واحد النهار وغنوصلوا تما، وسيدي ربي العالمين ما نعرفوا كيفاش يدير لينا. ونتمنى من سيدي ربي الا خطأنا يسمح لينا، وإلا هضرنا يسمح لينا، وإلا بزاف ديال الحاجات. حنا عايشين في الدنيا وماشي في سميتو. راه اي ضروري بنادم كيغلط ضروري، ولكن كنتمنى سيدي ربي العالمين الا ما غلطناش بيدينا وبرجلينا كنغلطوا بفمنا، والله يسمح لينا ويغفر لينا ويتوب علينا وعلى المسلمين كاملين فين ما كانوا، حتى النصارى الله يغفر لهم ويسمح لهم، وإلا داروا شي حاجه بينهم وبين الله. المهم حنا كندعيو مع اي واحد. نتمنى يعجبكم هاد الطبيعه هذه، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله كاملين. واحد هي اسبانيا. انا انا ما ساكناش في وسط المدينه لداخل، ولكن هاد انا هكا كيجيني الجو الى المدينه سكنت فيها كانت تخنق فيها ما كيعجبني الشمس بحال هكا، والطبيعه الخضوريه بحال هكا. واش انا نصبح على الشانطي ونصبح على الناس الطوموبيلات غاديين جايين بحال ما هكا زوينه، اللي كيسكن هكا بحال سميتو حتى انا راه طوموبيلات غاديين جايين. انا جيت الصراحه في واحد البيسو واعر، والله ما تنسمع الصداع ديال الطوموبيلات ولا ديال شي كار ولا ديال شي طوبيس ولا ديال الجيران كيغوتوا ولا حتى شي حاجه. ما عندناش حنا داكشي كاع هنايا. وهنا النصارى كيحتفظوا على وليداتهم، ما كيغوتوا ما حتى شي حاجه. والله العظيم جيت في واحد البلاصه زوينه. نتمنى لاي وحده ان شاء الله اللي كيعجبها ترانكيل وكيعجبها تعيش بلا بروبليم بلا حتى شي حاجه. والله العظيم نتمنى لكم ان شاء الله. سمحوا لي كنزعزع مع سميتو، سمحوا لي على التصوير الا زعزعت ولا شي حاجه. مره اخرى غادي نعاود دابا راه هاد الفيديو هذا غنحطو كيف ما كان، ما غنموطي ما والو، نحطو هكا ديريكت. ونتمنى يعجبكم ان شاء الله، وكما غتعجبكم هاد الطبيعه هادي يعجبكم حتى التصوير ديالي ان شاء الله. هانتوما سمحوا لي هذا سميتو هذا هانتوما يا البنات. سمحوا لي على التصوير. والله العظيم الا هادشي اللي عرفت كندير المجهود ديالي، والله العظيم كندير المجهود ديالي باش تشوفوا. والله يلا ومن تمني غومتيري ان شاء الله مره مليح. ثيري فينينو ثقوا بحنينو حبيبي حنينو. ما يتحرامين ما يدي كومونتير ما يدي كومونتير ما مرمي واتسري ما ورا حبيبي حتينو ثقوا حتينو مثلا واشتينو بعزتينو. والله الا مرمي ولا سري نش سقد ما دوسي غداني تا اسبانيا وسري غتقوا حتينو اذا نواشتينو. غير مسكينه جنت بداك شتينو في الكرايد ماشي زعما يا مو فاميليا انو يا مو نيشان حاجه عاد وزري عاد وتسري خشتكم حتينو يجينو ثنواشتينو. تمني غو ان شاء الله دابا يعجب الفيديو يا الله جيخ كنيوم بير خان ان شاء الله. تمسم على خاقه يعذور عصار الخو. المهم خمي غستازغ فيديو يا ان شاء الله. تمني مره ماني ما جنت حرامين الظان ماني ما تسمى وينات ماني تحرامين غير فارجن دي فيديو هذا يدقني لايك ديج كومونتير فضلا وليس امرا. يا الله تخصك مره ثقوا بحنين وثين واشينين. السلام عليكم باي باي.